اهلا بيكم في حلقة جديدة من سلسلة حلقات 365 يوم في اليابان. النهاردة الحلقة بتاعتنا هتكون مختلفة شوية لان احنا مش هنتكلم على حاجة فيها معلومات قوي، بس زي ما شفتوا من العنوان ان انا هوريكم الجامعة بتاعتي في اليابان. وباختصار الجامعة بتاعتي اسمها جامعة NU CV، هي معلش هي متشقلبة بس دي السويتش، حتى انا لابسة السويتشيرت بتاعها. الجامعة دي للبيزنس ستودنتس بس. وباختصار الجامعة دي اللي هيسألني انتي طيب يا مريم انتي بتدرسي انجلش ولا ياباني؟ الجامعة دي ليها منهج ياباني اكشلي ومنهج انجلش، كده انا بدرس بالانجلش يعني. في معلومات كتير عن الجامعة دي بس ما اعتقدش ان انا هقولها في الفيديو ده خالص. فلو انتوا انترستد تعرفوا عن الجامعة بتاعتي اكتر اكتبولي بس في الكومنتس وانا هعملكوا فيديو كامل احكي لكم عن الهيستوري بتاعتها والبرامج بتاعتها، واحكي لكم عن السكولرشيبس والاكسشينج بروجرام وحتى الفول تايم بروجرام. فبس خلينا اوريكم الجامعة بتاعتي عاملة ازاي وليتس جو.